الناس اللي تقول يا سهيلة احنا نحبك، والله بجد احبكم انا كثير كمان، واقول لهم احبكم الله الذي احببتموني فيه. وايش كمان اقول لكم؟ انه خلينا فعلا نزرع ثقافة الحب، خلينا نزرع ثقافة الحب، لانه اذا تعلمنا كيف نحب بعض والله كل شيء بيتصلح. اذا تعلمنا ان احنا نبعد الكراهية والحقد اللي بقلوبنا وذاك الانتقاد السيء، وانك تراعي ذاك الواحد لما يطلع غلط، يعني اذا شلنا هذه الاشياء من قاموس حياتنا والله حياتنا بتتعدل. يكفي الرضا لداخل القلب، والرضا داخل القلب زي ما وين كلمتكم انه يجيب السعادة، والله يجيب السعادة، يجيب السعادة. احبيني بلا عقدي وضيعي في خطوط يدي، لا عقدي وضيعي في خطوط يدي، أحبيني لأسبوع لأيام لساعات، فلست أنا الذي يهتم بالأبد. أحبيني بلا عقدي